ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتونا قوي قوي. النهارده معاكم في قناتي ده حياتي وده شغلي. هنعمل معاكم احلى ايس كريم موز بالبلح، تحفه جدا هيعجبكم. ويعني الولاد هتتبسط بيه جدا جدا جدا. يعني الحاجه اللي معموله في البيت احنا واثقين جدا في جودتها. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول، وما تنسوش اللايك والشير وتفعلوا الجرس في قناتي. شايفين هم اصلا بياكلوه، احنا لسه اصلا يعني ايه هنبتدي. عجبهم جدا فبياكلوها. هتلاقوا بقى رودينا بتعمل لكم لايك، يعني ان هو عجبها وحلو. يلا بينا، وما ننساش ندعي لاخواتنا في غزه. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. معانا نص كيلو من الموز، حاطينه في الفريزر قبلها، مجمدينه كويس. يا ريت يكون بقشره، ما ينفعش نقشره عشان ما يسودش مننا. معانا تلات حبايات من التمر، من البلح يعني. حطيناهم في شوية من المية السخنة لمدة دقيقة بس، وصفينا المية منهم. معانا نص كوباية من الحليب السايل، معانا نص كوباية من الكريم شانتيه، معانا ربع كوباية من العسل، معانا ربع كوباية من الحليب البودرة، معانا معلقة من الصغيرة من الفانيليا. احنا طبعا هنبتدي نجيب الكبة بتاعتنا ونحط فيها الموز ونقطعه، وننزل عليهم بالبلح ونضربهم ضربة ايه بسيطة كده مع بعضيهم، زي ما احنا شايفين بالشكل ده كده. عايزه اقول لكم يعني الكبه عندت معانا شويه، بس الحمد لله اشتغلت في الاخر. ضربناهم كويس. بعد كده هننزل بالمكونات بتاعتنا. هننزل بنص كوبايه الكريم شانتيه، وهننزل بربع كوبايه العسل زي ما احنا شايفين كده. العسل الابيض حلو جدا في التحليه. وهننزل بربع كوبايه الحليب البودره، ونص كوبايه الحليب السايل. هنضرب بقى كويس ضربه حلوه كده محكمه. هنفضل نديها دب طخ كده ضربه حلوه بالكبه بتاعتنا، عشان خاطر ايه كل حاجه تندمج مع بعضها بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هننزل بقى بالمعلقه الصغيره من الفانيليا عشان ايه ندخل الطعم البسيط ده معانا. الفانيليا بتدي طعم جميل جدا طبعا، احنا عارفين في الايس كريم وفي اي حاجه طبعا. هنضرب بقى بالشكل ده كده. هنجيب بقى العلبه بتاعتنا ونكون غسلينها ومنشفينها كويس. هننزل بالايس كريم بتاعنا. هننزله بالشكل ده كده. هنحطه في الفريزر لمدة ساعتين. انا بقى نسيت ايه اقول لكم على حاجة، بس انا هوريها لكم برضو في الفيديو. انا حطيت شوكولات شيبسي من فوق كده، وبعد كده هندخلها بقى لمدة ساعتين في الفريزر. بعد ساعتين بصوا، بعد ما عدى عليها ساعتين وجمدت تحفة. جايبين بقى طبق فيه شوية مية كده والايه والمعلقة بتاعت الايس كريم بتاعتنا، وهنغرف بيها. انا عايزه اقول لكم والله والله تحفه، وعجب الولاد جدا جدا جدا، وانبسطوا بيه جدا جدا، وبالذات توته. يعني عجب توته قوي يعني. يعني عايزه اقول لكم كلنا نعمل حاجتنا في البيت، وضامنين الجوده وضامنين النظافه، ودي حاجه بتاعتنا احنا، وما نشتريش حاجتنا من بره. هتبقى التكلفه اقل شويه، بس برضو دي حاجه احنا ضامنين هي معموله ازاي. انا بشتري ساعات حاجات من بره، والحاجات اللي ساعات بعرف اعملها او بشوفها واقدر اعملها بعملها. ما يعني دي حاجه ما تزعلش ما تكسفنيش، دي تبسطني. شايفين بنزينه بالشوكليت شيبس. رودينا بقى مش سايبه، عايزه تزين زي ما انتوا شايفين كده. هننزل عليها بالكريم كراميل، صوص الكراميل ولا ايه، انا اسفه. بالشكل ده كده. بيدوقوا بقى، بصوا الاتنين بيدوقوا، عاجبهم جدا. مالك بيقول حلو. ورودينا بتقول هديه 10 من 10. يعني مش عارفه اقول لكم الطعم عامل ازاي. يلا يا حبايبي، وما تنسوش اللايك والشير وتفعلوا الجرس في قناتي ده حياتي وده شغلي.